عليكم خوت، ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بحلقة جديدة في قناتكم رزيق تيوب، فيديو جديد اللي غيكون اليوم الخيال العلمي. اليوم حنا في مزارع الشاي فريزا، شي حاجة واو ديال واو ديال الاخر ديال واو. باش تدخلوا مزارع الشاي عندكم هاد القهوة هنايا، كتدخلوا منها كتخلصوا 30 ليره، 30 ليرة ما كاملاش تقريبا، حتى ما كاملاش 10 دراهم. وهاد 30 ليرة داخله فيها حتى الشاي اللي كتشربوه هنا. ممكن نشربوا واحد كاس ديال الشاي عاد باش ننزلوا لتحت. شوف المنظر هنا كي داير، با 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 با، خيال. هاد البلاصة ديال الشاي تابعه لهاد القهوة هادي. تخيل معايا كتضرب الشاي ديالك ما با، شوف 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 بارك والله الا والله لا، شوف شوف منظر والله الا تركيا خويا، ها اللي ما بغاش يجي لها وصافي، منظر كينسيك في منظر. خوت المنطقة هنا راه اقل ما يتقال عنا انها خيال، كلشي الخضوره في خضوره، ما كاينش شي بلاصة غتدور عينك ما غتلقاش فيها الخضوره والو، اي حاجة كتشوفها قدامك خضرة. ها انتم شوفوا هنا الخضوره، هذاك اللي هي راه بحر، هنا الطريق هي اللي ماشي خضرة. شوفوا معايا ملي غنفوتوا الطريق شنو غنلقاو، كلشي خضر، كلشي هنا خضر. احنا ندوزو للجهة الاخرى، ها هي الجهة كلها خضرة، بارطاجي معكم. دابا ندوزو لهاد الجهة هادي تشوفوها كي دايرة. شفتو كي دايرة الخضوره من اي بلاصة مشيتي لها، الخضوره في اي بلاصة، شي حاجة راه عقلك كيوقف اصاحبي، عقلك كيوقف. او هادشي اللي نقدر نقول، كاين بزاف ما يتشاف هنايا، كاين بزاف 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 ما يتشاف. فاش تجيو الخوت هنايا غتجلسوا في هاد القهوة هادي، هاي شوف هاد القهوة هي اللي غتجلسوا فيها، هاي واحد الجلسة هنا، واحد الجلسة، واحد الجلسة، واحد الجلسة، واحد الجلسة. شوف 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 صافي غتنسى العالم. خوت كنتمنى تكونوا استمتعتوا معايا بهاد المناظر الخلابه هنايا. هذاك الشيء اللي صورت لكم بالدرون راه غير شوية، المناظر هنا راه خرافية خرافية، ما تقدرش تصورها. كنتمنى تكونوا استمتعتوا بالفيديو، الا عجبكم الفيديو خلوا لي واحد like، مساندة الرسمية، والى عندكم اي سؤال كتبوا لي في les commentaires. الى مازال ما شاركتش في القناة ضروري تشارك فيها، حتى اللي جاي عاوتاني بحال ديما حسن بزاف. نخليكم مع هذا المنظر الجميل هنا ونقول لكم السلام عليكم، تهلاو في راسكم ونشوفكم في فيديو جديد.